تمام. احد راح اقطع مسافة قدامكم، انا اقعد عاد تصيرون يعني اللوذ عن البيت، عرفوا احنا اللوذ، بس ما كان اقعد اعطيكم اشارة تلحقوني. تمام. جاي يضربون علينا. Belê temaşavanê hêja em niha li gundê Cehbel in. Gundê Cehbel 3 kîlometre rojhilatê Eyn Îsayê ye. Ew gund yek ku çeteyên girêdayî Tirkiyê digotin me ev gund girtiye. Ev gund niha dest şervanê Qesedê de nin. Belê wekî hûn dibînin şervanê Qesedê li her derê gund belav bûye. Em niha gundê Cehbelê de ne. احنا قوات مجلس الرقة العسكري تواجد بضيعة جهبة ومشيرفة. طبعا احنا رفاق لواء الشهيد إيلان كوباني موجودين حسب خط الرباط، خط الصفر، جاهزين لأي تلقيات، يعني أي تصديات من العدو جاهزين. أردوغان مرتزقته جايين يعبدونا، يعني دا يعبدون الشعب، يعبدون أراضينا. احنا ما نرضى هالشيء، لا نرضاه خالص، ولا أي رفيق من بين الرفاق يرضى هالشيء. يعني هم رفاق مرتزقة أردوغان جايين تا يعبدونا، يعبدون أراضينا، يعبدونا من جدة وجديد. احنا ما نرضى هالشيء هذا. بالامكانيات اللي عندنا ما نخليهم يدخلون بيناتنا ولا نخليهم يخربون حياتنا ولا خالص. يعني احنا جاهزين، يعني جاهزيتنا اقوى شيء، معنويات عالية جدا جدا جدا. يعني احنا صامدون. اما النصر، اما النصر، اما النصر.